السلام عليكم les DZ، كيف حالكم؟ J'espère que vous allez bien وفي صحة جيدة. مباشرة من مدينة سيدي بلعباس. اليوم مش عارف كاع شرا صاري. صحة، راهم دايرين ماراطون باش يحرقوا الدهون ويحرقوا السكريات قدام العيد. هذاكم شحال الساعة؟ راه 7:30 تاع الصباح. واش معاهم مغني زعما؟ يكون معاهم chanteur. ايه الناس راه صباح ناشطة، انا حاسب روحي انا راني مبكر الصباح. alors الناس راهم مبكرة خو. مليح sport، مليح حاجة تاع كاع مبادرة تاع هاد الصوالح مليح. ماشي والله لا راه 7:30 تاع الصباح les DZ. اليوم السبت طاحت لي الخدامة، انا عاود صاي عاود تخرويط تاع الخدمة، قلت les heures تاع normal عاود تخرويط راك فاهم. ومليها ماشي راهم دايرين مليها، شنو نضربوهم petit vite fait مليها. شفت راهم دايرين تاع جيزي normalement. صح ونوصلوا هنا. المهم نعطوها نشربوا قهوة. قلت لكم والبارح هوت شت راهم دايرين une foire في الخطرة اللي فاتت، بغيت نفيلميكم شوية. البارح ديت توفيق l'après-midi، خرجنا راك تعرف الجمعة تاع معشيه. البارح نهار حامي كيما نهار تاع اليوم وكيما البارح وكيما الاول البارح سيقلع الحمى. Alors ديت توفيق خرجنا مسكين شوية، رحنا للبولفار تاع لاماكطا، لعب شوية بال trottinette تاعه، ومن بعد جينا قالت عطيني بيتزا، ديت لي pizzeria ناكلها. Bon بغيت نحكي لكم على هذه exposition ولا la foire مش عارف اللي عند ال commissariat تاع troisième. ما فيلميتكمش، تعرف علاش les DZ ما فيلميتكمش؟ Parce que غير filmer، ما كانش حاجة اللي تفيلميها لكم باش تشوفوا ولا parce que ما دايرين والو. دايرين وحدين جايبين بقاله تاع les fleurs، دايرين وحدين يبيعوا في المقروط gâteau quoi d'autre، ما كان والو. فاهم نفسك كيفاه؟ Donc ما فهمتش انا هذيك l'exposition اللي دايرينها ما فيها والو، ما فيها والو. قلت لك دايرين غير كاطو، وحدين يبيعوا gâteau، gâteau راه ينباع في كيسموه، واحد حط قواطه تاع حسن، واحد بلايص تاع راك فاهم زعما rien d'intéressant، ما كان حتى حاجة intéressante vraiment تفشى، ما كان والو. Alors ما فيلميتلكمش، بغيت نفيلميكم شوية نبارطاجي معاكم هكا، ولا واحدين ما يكونش على بالهم يجوا يشوفوا ولا زعما ما عندكم ما تشوفوا زعما فاهم، كاش حاجة تجوا تشوفوها ولا rien d'intéressant. هذا راه يبيبي لي الكيتمان، سمحوا لي الكيتمان ديرونجاني قاعد يصوني parce que راه déchargé. هذيك la foire هذيك ما فيها والو، c'est pour ça ما فيلميت، ما بغيتش نفيلمي البارح، ما rien d'intéressant vrai قليه كاع. وشفت les foires انا في قسنطينه، كاين تاني foire راهم دايرينها عند la Grande Poste تاع وهران، تاع وهران مليحة، دايرين الناس جايين من الاضرار يبيعوا التمر تاعهم، دايرين جايين من تيزي وزو يبيعوا زيت زيتون، دايرين كل الولاية وعندها كما نقولوا حنا عندهم الصوالح تاعهم يجوا يبيعوهم هنا. Mais هنايا تفشى، هنايا واحدين جايبين واحدين بايعين بقالات صحيت، دايرين واحدين جايين بايعين حاطين بقاله تاع الورد. انا اللي دوختني تاع المقرود، كي شغل المقرود. النشيد الوطني. راهم دايرين ماراطون مليحة، الناس ديال الرياضة. خاطش كاين هادو اللي يبغوا يقطعو هادي، يقول لك او انه خاصنا غير ماراطون، راك فاهم؟ هادوك اللي يبغوا يكريتيكو، يبغوا اللي ما يبغوا حتى حاجة، فاهم؟ حاجة مليحة. انا j'aime bien هاد les trucs كيما هكا، خطرة على خطرة des trucs كيما هكا مليحة، ça fait plaisir. الناس دير الرياضة، الناس défouler، الناس تبدل شوية. شتو le monde qu'il y avait. كانت شحال الساعة؟ 7:30 تاع الصباح. مليحة هاكا temps en temps هاكا، surtout هاد الصوالح هادو تاع ال sport وكلشي مليحة. ماراطون والله كون ما جيتش كيما قال لك خدام بالك كنت نجري معاهم انا وال chanteur مغني الغالي البارح مع عشية. وقال لي شتا الحمواني راه تاوا حمان، وعلى بالي صاي الصيف على بالنا بلي الحمان. قال لي لا، قال لي عيد، قال لي لا لا normal، ما هذاك الغالي البارح لا normal عادي. قال لي فطرت وشربت اللبن تقاليد، قال لي رقدت. اي قلت له مليح عيد، كاع رقدنا. ما في قلبي مزية، ما قلت لها كاع لغيت لي ما نديبلاسيش مع عشية في نهار تاع حمان. صاي كرهت هذيك ال déplacement تاع حمان، تروح انت من مقلية راك فاهم، باغي ديبلاسي لك الصباح بكري كيما دروك، راك باغي تروح كاش مضرب ولا الصباح صباحا، بصح هذيك تاع المقيلية تروح في الحمان 50 degrés غيرك تتفش. هيا راك مزاير روحك؟ يعني مزاير روحي، وعلاش؟ ورا قاضي لا نروحو بالك، قال لي شهر تاع juillet نروحو، كاين واحد المضرب بالك نروحو لها ان شاء الله، بالك نقعدو واحد 4 ايام ولا سيمانه ولا. Alors زاير روحك؟ قال لي لا صح زاير روحي. فاش زاير روحي؟ في الدراهم ولا فاش نزاير؟ فاش نزاير روحي؟ انت اللي زاير روحك، انت قلت له زاير روحك، جيب الموزيطه معاك وزاير روحك، كثر دراهم، راك باغي تقعد une semaine، il faut beaucoup حلا، فاهم؟ راهم دايرين تانيك festival، مانيش عارف تاعش، شفت في la page تاع دار الثقافة تاع مدينة سيدي بلعباس، راهم دايرين le 24 et le 25. S'il y a des personnes qui sont intéressées يروح يستغلوا شوية تاع موسيقى في الستاد le 24 فيفري. دوك ندير لكم l'affiche نوريكم si كاين واحدين ils sont intéressés. دايرينها على 8:30 تاع الليل، فيها الوالي وكلشي، parce que دخلت في la page تاع مدينة سيدي بلعباس، شفت الوالي وكلشي في الماراطون، ça fait plaisir. هذا هو الاول غيرني والله العظيم، اللي حجريه مع الصباح، فاهم؟ رياضة مليحة. Deuxième. ها هو troisième. Le troisième. قلت لكم فيها الوالي وفيها، ça fait plaisir، حاجة مليحة، مبادرة تاع الرياضة وكلشي. أنا هذا ما نبغي والله. انا déjà راني ça fait 2 semaines ما جريتش، 2 semaines مدارس مداري كل سيمانه. السيمانة اللي فاتت كنت في العاصمة ما جريتش، وهاد السيمانة هادي الله غالب هذيك البارح كانوا عندي صوالح وصوالح وكلش ما. غالب انك ما جريتش، فاهم؟ Eh bon. La jeunesse تاعنا. عبدقة. هيا عبدقة شرفنا يا. هيا المغني شرفنا يا. اجيب دراهمك، كتر دراهم. كاكو بيغنا است. الجسم السليم في العقل السليم، ولا العقل السليم في الجسم السليم؟